مع احترامي لعلم النفس الإيجابي، بس في بعض الأحيان ما بيكونش في نُص كوباية مليان، الكوباية بتبقى مشروخة مش مكسورة لأ هي مشروخة، ما فيش نُص كوباية مليان، فمطالبة الشخص إنه يبُص على نُص الكوباية المليان هي بتبقى مؤلمة ومُحبطة جدًا، لإن بيبقى فيها إحساس للشخص إن على فكرة هو في أمل، على فكرة أنت بس اللي مش بتبُص على نُص الكوباية المليان، ولو بصيت عليه الدنيا هتبقى أحسن. فبالنسبة للشخص طب هو أنا بالنسبة لي هو ما فيش كوباية أصلًا، و100% متفهم إن الهدف نبيل، إحنا بنحاول نساعد الناس، ولكن إن أنت تقول إن الحل موجود هنا، إن أنت بس تبُص على نُص الكوباية المليان اللي هو أصلًا مش موجود، ده فعلًا بيرجّع الناس لورا، بدل ما بيخلّيها بس واقفين مكانهم، لإن فيها إحساس بالذنب إن هو أنا مش عارف أتحرّك عشان أنا بس مش بابُص على نُص الكوباية المليان، في حين إن أنت عندك حق، هو فعلًا ما فيش نُص كوباية مليان، كلام تقيل جدًا والحقيقة بتبقى مؤلمة، ولكن الإنكار والأمل الزائف بيبقى مؤلم أكتر على المدى البعيد، فخلق الموازنة بين تخفيف الألم وإني أكون واقعي في نفس الوقت، هي فعلًا موازنة صعبة جدًا، فأنا لو مش عارف أعمل الموازنة دي، فبيكون الصمت هو أنسب حاجة أنا ممكن أعملها في الحالات اللي ما فيهاش نُص كوباية مليان.